أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبحان الله.
ودعاهم وتوكل على ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع لهم وتوكل على الله. سبحان الله. وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله. ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله. فأغنى.